أينا يقطع عينا نحزم مقلة زلنا أو مبرق توديقة أو تنبين زلنا أو معرام توديقة أو حد يبوتها زلنا أو دوون توديقة أو خالي زل أينا يكتحز زي ما جبت زي ولا نجري تنقلها زي مسؤول جن ناي تنقلها تحساس بازلو نجوه وصي ولسومك أو جزو وصي ولس سعدا بقيع وهم سعدا زغنا نجر سعدا زبال نجر تريو هو تمسك سعدا معلتك عليه صبوا معلتيه سلم نجر تريو سلم دره سلم خلو تريو باي بس ما بتاعي ودي حمام معلتك عليه زود لمس مبرق أو زوا سلام خوني إذا حسب دهون سلام بعلنا نمسك قداي سلا سلام زجبر نجر كي جبر خاص عمت حدا جزيناي حدا عنشت بحوس تبلع عنشت ناوزود قلق تخطي لها زمس سلام يلا سلام أوشتنا إذا بقى السات ودقت لا تصبيوس قول بزلوا من سيزلي لك خلي اتحاد قول متني عند حل وسيد واسي هاي تقول لا مالتي توم بدي حرج للو شما قلت تهزعل بركة زي وسري تعرف له مالتي انصل زغنا وسنا السبات ويم حدث قلت وسدوه ويم حيالات وسدوه بركة بيتكشان يبلان فلما ياو قدس بيتكشان زغنا يكون تخبرت الله بعالات يكون قدسان خالوت تخبرت الله بغلت نجار يا تخبرهم حدا كريستوس زخبرته هوني تخبر خلاي كريستوس زخبر اللي تخوني نمنتاي قدس بيتكشان كل منا كريستوس ناي كريستوس بيتكشان سلا زغنت ناي تاغله ناي ويزر اكل ويم ناي ابا اكل تبهلا يكونتي ناي كريستوس بيتكشان يا اذا ناي كريستوس بيتكشان ويم اورثودوكساوي توحيد بيتكشان بعالات كتخبرت الله نجارات كتخبرت الله فلما معكني كريستوس أخبير وده كريستوس أخبير وده مسؤولية عندنا تنخبرت لنا إن كريستوس خي خبر لده جبعال زي ويمزي نجارزي كريستوس خي خبر لده زيهم معكني تاتا بزي مسارات بعال مسكالون ويم كدوس مسكال تخبرت الله زم نجار زيهم مسارات غيرها حدا نمسكال زخبر كريستوسي نمنتاي قدمي كريستوس مسكالو ناي مسكال تاريخ تريت لنا ويم ناي مسكال خونتا تريت لنا خالي نيرو قدم كريستوس مسكالو مسكال ناي جمنኛታት مقصعي نيرو ناي قدسنا معرغ ينبروي هذه قدوس مسكال تبيل يصواع من سلاذ قدسو كريستوس سلاذ قدسو معناتي قدوس تبايلوس ناي دحنت ناي حادنت ناي كبري ارما خوينو معناتي سلازي بيت كريستيان مسكال تخبروا لحدا كريستوس سلا زخبروا ابو لعليو اتي وانا ازغنا كريستوس سغاو ابو لعليو اعرفوا ابو لعليو تسغيلو عالم سلا زقدسلو عالم سلا زدحنلو بيت كريستيان مسكال تخبروا اتخالي لمنتاي دمرا زدمر ابزي لمنتاي ابز بعال دمرا زدمر اسون بخلته مخنياتيو اتحدا ياو قدس الليني تاريخو سفيحي كن حزر بيلنا قدس الليني كريستوس مستسقله እቲ ክርስቶስ ሰለስተ መስቀል እዮም ነይሮም በጸጋሙን በየማኑን ዝተሰቀሉውን ነይሮም ዳክርስና ጡጦስ ወይ ፈያታዊ ዜማን ፈያታዊ ዘጸጋም ዝባሉ ማለት እዩ ስለዚ ክርስቶስ ዝተሰቀለሉ መስቀል ድሕሪ ናይ ክርስቶስ ትንሳኤውን ኣብቲ ቦታ ኮይኑ ብዙሓት ድውያን ይፍውስ ስለዝነበረ ዓበይቲ ተኣምራት ይገብር ስለዝነበረ እቲ እዚ ተኣምር እዚ ክኸውን የብሉን ናይ ክርስቶስ ከይኣኽለና ሞይቱ ተስዊና በሉ ዝጽበው ዘለው እንደገና እዚ መስቀል እዚ ካሊእ ተኣምር ይሰርሐለ ዝብሉ خالوت أكلت نايزي قدايزي نايزي تأمر زي تقاوم تسلز نبرو نكدف أنت غيري سلسة ميتعامت الأكل وشاشة ولعلي يكدفوا هنا بوتات دفيوس تقابيرو مالتي أو لعليو ناي كتما ناي يروساليم وشاشة ولعلي يكدفوا تغيري عندي عمد سلسة ميتعامت بتعم بزحي سلزي تقوشاشة قوو صريح سلز نبرك قدست إليني دحر سلسة ميتعامت مزيعة اتمسكل تقباري تأمر اتكريستوس زقدسو እቲ ክርስቶስ ንዓለም ድሕነት ዝተጠቀመሉ መስቀል
ንምርካብ ኣብዚ ደለይት ግዜ ዘመኑ ካብ ምንሑ ዝተልዓለ ታሪክ ዝነግራ ሰብ ሰይና ነይራ ሓደ ዓብይ ሰብ ግን ረኺባ ቺራኮስ ዝበሃል ዓብይ ሰብ ትጥይቆ ተላ ብዙሕ ነገር ኣሎ ሃመይ ገይሩ ነጊርዋ ገለገለ ዝልሱ ገዲምና ትጥይቆ ተላ ናይ መወዳእታ ዝሃባ ምናልባት ዕድሚ ነዊሕ ስለ ዝኾነት ታይሽሙ ኣብዚ ፊት ለፊት ሰለስተ ገቦታት ኣለዉ ካብዞም ሰለስተ ገቦታት ኣብ ሓዲኡ ዝብል መስቀል ዝተቐበረሉ ምክንያቱ እቲ ገቦ ሓዲኡ ብቆሻሻ ዝተፈጥረ ስለ ዝኾነ እቶም ክልተ ናይ ተፈጥሮ ገቦታት እዮም እቲ ሓደ ግን غحاف لا تدفو استسرح قبو سلا زخونه كاو سلستيوم حادي من يمخانو سلا زي فلت جن كاو سلستيوم قبوتات جن حادي يذب الملك سلا زعبا نوعون مركاب إذا جوزين مفراس مشكل مركاب بزح جزية سلستيوم من مفراس خبير سلا زنبرة ملاك إجزابير نجيروا يا بناك إجزابير فقاد مالتي ملاك إجزابير نجيروا مشكل ومانو دمرة دميرة بزح إنك السبات أمسيوم دمرة تدميرو مسكاز ألت ملكت تركم وهانا مستنجرة شبات أمسو تبيلو تعكبو دمرة مالتي عكبهم مسكرم 10 شدشت مشيت مالتي مسكرم 10 شدشت هاي جيراتو زي دمرة استدمرة اكو مالتي دي دمرة مالت دمرة عكبه حدا جبري زلت عكبه تقاصيلو مسندده تتش ناف سماي خيدو مالتي ناف سماي لنعل وسيس كافتم سلسته جوتات ناف حدا سجيدو مالتي دوس ياريد نزي سجدت يسل بلو اتتيش سجيدوس تاي لقبر لله اتمسكل زلو كافتم سلسته جوتات نافت زلو سجيدو تتيس مالتي زي من هالبعد نحد حدا امنت زي بلهم سبات التاريخ زي عشنت يزمزر مصحفوني بالمصحف قدس قالوا منفساوي ነገር ሲብል ንዘው እንቶም ዘይ አምኑ ነገር ንስጋውያን ሰባት عشنت ይዝመስል ይዝ መንፈሳዊ ነገር عشنت ይዝመስል ስለዚህ እሌነ ግን መንፈሳዊ ስለዝነበረት አሚና ነእት ጥሽ ለሰገደሉ አሚና ቆፊራ ውጽያት ያ ማለት እዩ ሓዲዩ ምክንያት ዝዩ ናይዚ እዚ ነገር እዚ ንምዝካር ያው መስከረም 16 ደሚራ እቲ ጥሽ ምልክት አርእዋ መስከረም 17 ቆፋሮ ተጀሚሩ መጋቢት ያ ውጽያቶ ማለት መስቀል ስለዚህ እዚ ንምዝካር እቲ ዝተቀበረ መስቀል ብና እግዚአብሔር ተአምር ንሰማይ ወጽዩ ሰጊዱ እቲ ዝተቀበረሉ ጎቦ ዘርአያ ንእሌነ ስለዝኾነ እዚ ንምዝካር ይተሓደቲ ደመራ እንገብረሉ እቲ ዋና ምስጢሩ ግን ደመራ ማለት ታየለ ደመራ ዝል ደመረ ካብ ዝብል ግስ ዝመጽና ሓደ ገበረ አከበ መስቀል ሓደ ትእምርቱ ትምልክቱ ናይ ምድማር ምልክት እዩ ዋና ነገር ትምስጢሩ ግን ህዝብን አህዛብን ሰማይን ምድርን ሰብን እግዚአብሔርን ዘተዓረቀ ሓደ ዝገበረ ዝደመረ ናብ ሓደ ዘምጽይ መስቀል ማለት መተዓረቂ ክርስቶስ ባዕሉን ሰብን ዘተዓረቀሉ ሰማይን ምድርን ዘተዓረቀሉ ባዕሉስ ያው ደቅ ሰባት ምስ ባዕሉ ዘተዓረቀሉ መስቀል መስቀል ናይ ምድማር ምልክት እዩ መስቀል ናይ ሓድነት ምልክት እዩ መስቀል ናይ ሕብረት ምልክት እዩ መስቀል ናይ ሰላም ምልክት እዩ ስለዚህ እቲ ካብ ተፈላለየ ነገራት ሰባት ምጽኦም ሓንቲ ታይሽሙ ችቦዲ ዝባል ንሱም ጽኦም ወይ ሽግ ማለት እዩ ናብ ሓደ ትክወተለው ዓብይ ዝኸውን እታ በይናት ሓንቲ ተተቆድ ነይራ ተቃጺላውን ብዙሕ ብርሃናይ ተቢ ብዙሕ ነገር አይ ትድምርት ለግን ዓብይ ነገር ይዝኹን ስለዚህ ሕብረት ኃይል እዩ ሕብረት ወይ ሓድነት ኃይል እዩ ዝብል ነገር ካብ መስቀል ዝተወሰደ እዩ ናይ ክርስቶስ መስቀል ናይ ሓድነት ምልክት እዩ ናይ ክርስቶስ መስቀል ናይ ሕብረት ምልክት ስለዝኾነ ናይ ክርስቶስ መስቀል ናይ ምድማር ምልክት ስለዝኾነ ደሚሩና እዩ ምስ ባዕሉ ማለት እዩ ህዝብን አህዛብን ሰማይን ምድር ሰብን እግዚአብሔርን ሓደ ዝገበረ ስለዝኾነ መስቀል እሱ ንምዝካር እሱ ንምስጣር እሱ ንምርዳእ እዩ እቲ ደመራ ዝግበር ተኻልኣይ ማለት እዩ መጽሐፍ ቅዱስ መሰረት ላይ ሁሉ አስተምሮ መጽሐፍ ቅዱስ መሰረት ላይ ሁሉ ታሪክ ኣብ ቤተክርስቲያን ቦታ ይህልወይ ንዚ ኣብነት ኮነካ ምናልባት ኣብ ሁለን አፍተን ናይ መስቀል በዓል ዝኽበረለና አደባባያት ብዙሓት ሊቃውንት የምህርዮም በብዓመቱ ብዛዕባ ዛ ነገር እዚኣ ግን አልዕሎም መምህሮም ይፈልጡ ዛ መስቀል ዛ ኣብ ማእኸል ለላሲ ላውዚ ተወዲቃ እዚ እዩ ላውዚ ተወዲቃ እዚ እዩ በፍጹም ኣብ ትምህርቶም እትዮም ይፈልጡ ሓደ መረጋገጽና እዚ እዩ ናይ ቤተክርስቲያን መሰረት ናይ አስተምሮ መሰረት መጽሐፍ ቅዱሳዊ መሰረት ለይውል ምዃኑ እቶም ሊቃውንት ለይም ለዓለም ሓደ ኣብነት እዩ እዚ ካብልኹት ህዝብ ግን ሓደ ጊዜ ከም ልማድ ሒዝዎ ዝመፀ ነገር ኣሎ
ዝኾነ ግዜ ወይ ብልኾነ ክስተት ኮን ክእል ወይ በአጋጣሚ ማለት እዩ ዝኾነ ሰብ ከውግዕ ክእል እዩ ኣብ ዝኾነ ሰዓት አጋጣሚ ወይ ናብ ምዕራብ ስለ ዝወደቐት ወይ ናብ ምብራቕ ስለ ዝወደቐት አጋጣሚ ሽዑ ስቑኢሉ ናበይ ከም ዝወደቐ ዝተዓዘበ ሰብ ወይ ኣብቲ ሽዑ ናብቲ ዝወደቐትሉ አቅጣጫ ዝነበረ ኩነታት ጽቡቕ ተኾይኑ ከም ሓደ ነገር ናይ ኣብ መበገሲ ገይሩ ሒዞሞ ሊቃውንት እንታይ ይብሉ ኢኹም ሓደ ዓሻ ዝተኸለሲ 50 ሊቃውንት ይነቕልዎ ይብሉ ኣብ ፍትሐ ነገሥት እውን ኣሎ ልማድ ሃገር ጽንኢት ይብል ዝኾነ ሓደ ህዝቢ ወይ ሓደ ሃገር هم لماد زحازة نجار بتعمل خبيدي بقى استمروا تلاقي لها كتل علم أزي سلا الخنا وين بزح جزء كم كره خرسك ليك أنت أو استمروا ما يأتي ويخم زي يتولوا يلون أي كره خري من ما أنا بيتكسي استمروا لو تلمت نجار سلا اللي هنا نجار جين بس أنا أماكن يتنري تلا ناجين هذا زي لوزي هذا أما خلى لا نجار لوزي بمودعة سلاميو لوزي بمودعة أزمرايو لوزي بمودعة خمسة بهالنجار مالتي زي أبير بزي زعك النجار يخوني بأستمر درجة رؤية الناس إجابير بزي عكني نحن تزوس أينا يقطع عينا نحزم مغلا زلنا أو مبرق توديقة أو تنبين زلنا أو معرام توديقة أو حد يبوتها زلنا أو دوون توديقة أو خالي زل أينا يكتحز زي ما جبت زي ولا نجاري تحاول تعين شيء مالتي تحاول بزق بقى ناوز ولا عقد عجاك تودقت ننا يبعلنا عقد عجاك نام حدث أي وضعي هم تزغون نيرو مالتي مغلا استخل مغلا كواس أو كيحة أو زحبوت هاللون أو استخل بمول أنس لا حنتك تجاين كود كان يرونا حد عمت مالتي قل له تفلا لا تجاين زودك زي ناي تحوي ناي تنفس زلوا تجا تنفس تختلو بينا يقص بلع ولا بينا يقص تنفس دفي وايد تكود أزغلن بي منم عينت ناي أستمروا تعيشوا يبلا إذا أنت زي مالتي خالي بس إذا ما حبر سبنا زلهم ودم نقرات اللون تنقولا زي مسل جن ناي تنقولا تحساس بازلو نجوه وصيول سومو كاوجزو وصيول صعدا بقيع ويم صعدا زغنا نجار صبو صعدا زبال نجار تريو هو تمسك صعدا معلتك عليه صبو معلتيو سلم نجار تريو سلم دره سلم خلو تريو باي باي بس ما بتاعي ودي حمام معلتك عليه زول إذا خص ناي تنقولا تحساس باي كل كلر زهير بعلي فتيرو سلم لك زهير فتيرو صعدا لك زهير فتيرو بعلنا إنا سلم ناي حماق صعدا ناي صبو غيرنا بتمساس على أوزيون لوزي توديقات صبغي لوزي እግዚአብሔር بزعك أنا عامله خيخوني إذا أنت زي لوزي سلالو دقتس እግዚአብሔር نع تختلو سرع السرح يخوني سلزي زي بتعم جيجا يكرم زقبوي أستمروا بيتكشاني هنا يخوني كخالوت تملكتنا ون ك أوزي كحزو زقبا كم تعمتي وزول هو الليك أو أنت ناس زيلهم أميرهم أي فلتي دحر حزون كاميرو أي خلي مصحف كده ساي مسارات الناس سلازي يقول بهلس لازخونه سقيلو سبات لصنحو وقع سلالخونه مالتي እንዲያውም ታይ ይገብር መስል ካዚ አዳም ተዘወልካ ላው ዘይኾነ ጥንቆላዊ መንፈስ ይወስደካ እዩ ከይተፈለጠካ አማን ብዝመስል መንገድስ ካብና እግዚአብሔር ተሐሳስባ ካብ መጽሐፍ ቅዱሳዊ ያስተምሮ ወሲ አውጽስ ናብ ኻሊ ግምታዊ ነገር ዝወስዲ ኻሊ እንደገና ስራሕ ለከ ይሰርሕ ይገብረካ ለም ምብራቅ ተወዲቃስ በቃ በምብራቅ ለሎ ለሙስ ምብራቃው ዘዋ ሰላም ኮኒ ዝሐስብ ደሆን ሰላም ባዕልና ነምጾ ጉዳይ ትሕት እግዚአብሔር ማለት ሰላም ዝብ እግዚአብሔር ትሕት እግዚአብሔር እንደገና ባዕልና ኢና سلا سلام كي سرحها سلا سلام كي صعرها سلا سلام زغبر ነገር كي ገበርኻስ ኣብ ዓመት ሓደ ግዜ ናይ ሓደ ዕንጨት በሐውስ ተበለ ዕንጨት ናብ ዝወድቕ አቅጣጫ ተኸቲልኻ ዝመጽ ሰላም የለን ሰላም ኣብ ውሽጥና እዩ ዘሎ ሰላም ኣብናይና ኣብናትኻ ኣብናይ ኩላትና ተሐሰባ ውሽጥ እዩ ዘሎ ኣተሐሳስባና ሰላም كي ገበርናስ ዕንጨት ናፍቲ ስለ ዝወደቐ ሰላም ኮኒ ማለት እዚ ጉጉ ይራይ ለከይን ሰርሕ ዝገብረና በተመሳሳለ ሰላም ተባልጥ አዝመራውን ይውል አዝመራ እግዚአብሔር ይዝህብ ኻሊውን እግዚአብሔር አውዝህው ብዝህዎ በተወሳሁን ከምቲ ንሰላም ናይ ባዕልና ጻዕሪ ከም ለድለ ኩሉ ነዝመራውን ናይ ባዕልና ጻዕሪ አጸቢኻ ከይ ሓረስኻ ኣብዚኻ ከይ ዘራእኻ አጸቢኻ ከይ ጻሃይኻ አጸቢኻ ከይ ጎልጎልኻ ዝግባእ ነገር ከይ ገበርኻ ዕንጨት ናብ ዝወደቀትሉ ናትና ዘመን ናይ አዝመራ ዘመን ኢተይልኻ እዚ ዕሽነት ማለት እዩ በቃ እሳት ወድቅተላ ተጸቢዩስ ጉልበት ዘለዎ መንእሰይ ዘሊሉ ከዛኸሊ ይገብርዎ እውን እዩ እዚ ብጣዕሚ ዓብይ ጌጋ እዩ ሓደ መሰረታዊ ትሕተት እዩ በረከት ብጉልበት ዝውሰድ ይኾነ እቲ ሓደ ጉልበተኛ እንድሕል ወሲድ ዋሲ ታይትቆንላ ማለት እዩ ቶም ብድሕሪት ለለው ሽማግለታት ተህዝቡ ተህፃን በረከት ዘይወሰደ ይተርፍሎ ማለት እዩ እዚ ዓብይ ጌጋ እዩ
نزعمن كل زبصح بركة يزلوا بيتكشان بي أو حنت زخونة عنجز سنتلتلت زخونة سب حدا ترى حدا يقول بتهم زليل زوصل عنجز زوسن بركة يقول على مسكن حدا نجر تزيلني قبل كده نزنا ما يوحنا وانجيل معرف حمشته تنبت لناسي بيت سايد أزبالنا يمنجلت بوتانيرو أبو حمومان يدق سمه ليتي 10 ساعات كبابي ملاك جاهر ويم نجاهر ملاك مسيو نتا ما يتناوز أتلو مجمريا سبها اللي هو ويبعلو خيلو مجمريا زعته سبت راح يزفوس أو حدا معلت حدا سب السون قديم زعته السوتاين هاي تدحنت وسنو الناس لازنا برا بلوي كيدان سلازنا برا حدا سب يفواسو يقولوا لي كاون فتصيمو እግዚአብሔር كم زي رسعنا زعلم تسفاك يقرص عالم حدا سب دحنت يدحنيرو ብዙ ሐሳባት ዘይ መድሓኖም እንደገና ናይ ብሉይ ኪዳን እቲ ዘመን እሱ ናይ ድሕነት ዘመን ስለ ዘይነበረ ገና ስለ ዝነበረ ድሕነት ምልአት ዘለዎ ድሕነት ለይነበረሉ ዘመን ስለነበረ ሐዲስ ኪዳን ግን ንኹሉ ዝሰርፍ ቦታ ዘይውሰን ብኾነታት ዘይውሰን ሙሉ ዝኾነ በረከት ሙሉ ዝኾነ ድሕነት እዩ ዘለዎ ሐዲስ ኪዳን ስለዚ እዙይ አንተ ይዞለካ ትምልክት ናይ ኢሌን ዝተጠቀመተሉ ተጠቂምካ ንዑ ንምዝካር እቲ ናይ መስቀል ናይ ሓድነት مسكال مخانون نمخبار زقبر إنبي بحانتي تتغلت عنجد حدا سب قدم بزوصل عنجد زوصن بركة عن مسكال يلا زي تغينست بركة الجاهري يوصل له حدا يقول له تايم نوصل مو تخاليوس ببادو إزم الله سلمان زي قلنا بيتكشان هستمر يخوني خمزي لامهرا ونا يتفلتن كتمر ونا يتقل بيتكشان هم زو قنصل زغنا بركة عب بيتكشان يلا قنصل زغنا وسنا السبات ويم حدا سب قلت زوصلوه ويم حيالات زوصلوه بركة بيتكشان يبلان نخلو آمينو تتاو نزوالا خلو زبصح بركة يزلوا نزرع يا خلو زبصح أمتي موسى هبلو كده نكا موسيس برها تمن تندفهم تلتهم إسرائيلاويان ناتبو عز كله اتنا علامات إيش مهم أو جوا صغيلو زرع خلو يدحن يزولهم زرع خلو لذا السوس والسنة نيرو حس أو جزا وعلو بعل مسكال مخانو حاسيو زحاميمو أو هوسبيتال خوينو أبيتن سات خوينو لما عندكم بعل مسكاليو إلو إذا حسب قاس بركة زرق ولا إنبي بزخونة تعيش مزوج سنة تعيش ما يخوني بعل مسكال إذا زي حدا هم تزولك تمسر ساوي زحتته بركة እግዚአብሔር ናይ حدث كدان بركة أو وسط النجار تقدر من زوج سدا قلبتنيا زوج سنجار خم حساب عوي ናይ أستمر زحتته اليوم خالي إن دجنا أكلاوي تجمعوني يسعي أنا استوزي قدم عبا كل بوتا خمزي تقوي أتيو جنا اللي تودت لها اللي كي قدم تقوي أتيو كنا همزينا قالت إنها اللي تقوي أتيو يحولنا اللي فرق صونته سقط على قول عيف اللي تيه سك حزن له بيوت ترى فايز بحل بو مغنياتي وصيله خليني يرشم سلازي إزي لا أكلاوي حدا جاون يقاتني نبحوز زليل خم توصي بصير ناي بركة سرحونا يخوني ناي هاي ما نسرحونا يخوني من على الوقت تحول مستوى أجين تاي جورو كافت تصل له وسيدهم نقول له سو سلازي أكل كافت تصل له كافت يستقص له وسيدهم تسم جيرهم حدش تسم جيرهم أو قطر الله صنع مسكال يبلوا نكفتمون بمسكال ملكتي يقول خزي نهاية مسكال ملكت تمرت مسرح زي النتات ناس أو جنبارني يجوروا أو تلفني يجوروا أو كل نجار يجوروا ينزي من الوقت نايلمي أتي هايمانوتاوي تحسته هايمانوتاوي علامة هايمانوتاوي ما بقص للو بتمرت مسكال وين بمركز مسكال ملكت موقات هم دحرنت وين فارنت تقصيرو ناروي ويم ناي تمن ناي قبل ناي خالي منهم حتى ملي يفلتوا انسساتات عقاخاوي دخمنا من تحت موقات زمناوي نتروخنا الجزي وصحنا نبي نوتاتنا يقبروا انا رين بتلاي افتما على الساجن انسساتهم كيترف ملكت يقبروا يوم ابوتاتنا اذ غزي بزح تاريخ الله مسكل تاريخ بزحتو في دلو زنقفونا يخوني مالتي زدقفي لمسكل للوم خبري اللي قلصلي اتي زليل غاب حوي أتيخا قاصلت عنجي أنا بمساعدة أنا طرح بركة وسيلة زبل وين خلق قدمنا وسيلة وزولة تحساس واجن كذا هيمانوت هاي استمروا صراحة جيجا أيو أكلاوي موجودات ون زمس زي كحسوا اللي يزقبا أبوتاتنا ليك أنتم ونزي كم هو يزقبا شلا كبلوا عيش كبلوا أي يقبا إن مالتي
መድኃኒትነ